من يوم ما الإنسان فتح عينه على الدنيا وهو بيبص للسماء، النجوم والقمر كانوا دايما لغز وسحر وحلم بعيد. طول عمرنا بنسأل نفسنا هل ممكن في يوم من الأيام نوصل للنجوم دي؟ وفي نص القرن العشرين الحلم ده اتحول لحقيقة، أو على الأقل ده اللي اتقال لنا. في سنة 1969 العالم كله وقف مذهول وهو بيتفرج على نيل أرمسترونج وهو بياخد أول خطوة على سطح القمر. لحظة تاريخية غيرت شكل البشرية. بس استنى لحظة، هل ده حصل بجد؟ ولا دي أكبر مسرحية اتعملت في تاريخ البشرية عشان تخدم مصالح سياسية في وقت الحرب الباردة؟ النهاردة احنا مش جايين نرمي كلامه بس، احنا هنرجع بالزمن، هنحكي قصة من أولها، من أول فكرة مجنونة طلعت من دماغ عالم لحد صراع أمريكا وروسيا ودخول التنين الصيني للعبة. وهنحط الأدلة كلها على الترابيزة ونرد على كل نظريات المؤامرة بالمنطق والعقل والأدلة العلمية. ركز معايا عشان الرحلة دي هتكون طويلة وممتعة جدا. الفكرة ما بدأتش مع ناسا ولا مع السوفييت، الفكرة بدأت في الخيال. كتاب زي جول فيرن كتبوا عن السفر للقمر في القرن ال19 والناس اعتبرتها حواديت قبل النوم. لكن في أوائل القرن العشرين ظهر علماء قرروا يحولوا الخيال ده لمعادلات. عالم روسي اسمه قسطنطين تسياولكوفسكي، اسم رائع، حط الأساس النظري للصواريخ واكتشف إننا محتاجين وقود سائل عشان نطلع بره الجاذبية. وفي أمريكا روبرت جودارد أطلق أول صاروخ بوقود سائل سنة 1926. ده كان صاروخ صغير يدوب طلع كام متر، بس دي كانت الشرارة. ومع نهاية الحرب العالمية الثانية العالم شاف قوة الصواريخ الألمانية اللي صممها فيرنر فون براون. الصواريخ دي كانت سلاح دمار، بس كانت برضو المفتاح اللي هيفتح باب الفضاء. أمريكا وروسيا خدوا العلماء الألمان دول وكل دولة قفلت على علمائها وبدأ سباق تسلح اتحول بسرعة لسباق فضاء. أمريكا كانت فاكرة إنها سابقة بخطوات، بس في 4 أكتوبر 1957 العالم صحي على صوت سبوتنيك 1، أول قمر صناعي روسي يلف حوالين الأرض. أمريكا اتصدمت، السماء اللي كانت بتاعتهم فجأة بقى فيها عيون روسية. السوفييت ما وقفوش هنا، دول بعتوا أول كائن حي للفضاء، الكلبة لايكا. وبعدين الضربة القاضية لأمريكا في 12 إبريل سنة 1961. الطيار الروسي الشاب يوري جاجارين ركب كبسولة فوستوك 1 وانطلق للفضاء. جاجارين لف حوالين الأرض لمدة 108 دقيقة وكان أول إنسان يشوف كوكبنا من بره. جاجارين رجع بطل قومي، والاتحاد السوفيتي أثبت للعالم كله إنه القوة رقم 1. السوفييت عملوا كل حاجة، أول قمر وأول إنسان وأول امرأة في الفضاء وأول مشي في الفضاء الخارجي. الموقف كان محرج جدا لأمريكا، وأمريكا ما كانش ينفع تسكت. الرئيس جون كينيدي وقف سنة 1962 وقال جملته التاريخية: احنا اخترنا نروح القمر في العقد ده مش عشان دي حاجة سهلة، لا دي عشان الحاجة الصعبة. ومن هنا بدأ برنامج أبولو. ناسا تأسست وبدأت تصرف مليارات وتجمع أذكى عقول في العالم. الطريق ما كانش مفروش بالورد. في سنة 1967 حصلت كارثة أبولو 1 ومات 3 رواد فضاء في حريق أثناء التدريب. بس أمريكا كملت، اخترعوا وحش اسمه ساتورن 5، كان من أكبر وأقوى الصواريخ اللي اتصنعت في التاريخ لحد وقت قريب. صاروخ طوله أكتر من 110 متر. وفي 16 يوليو 1969 انطلقت رحلة أبولو 11. 3 رواد فضاء، نيل أرمسترونج وباز ألدرين ومايكل كولينز. الرحلة خدت أيام، ولما وصلوا لمدار القمر أرمسترونج وألدرين نزلوا في المركبة النسر. اللحظات الأخيرة للهبوط كانت مرعبة، الكمبيوتر كان بيدي إنذارات والوقود كان بيخلص، لحد ما أرمسترونج خد التحكم اليدوي ونزل بسلام وقال الجملة اللي اتسجلت في التاريخ: النسر قد هبط. وبعدها نزل على السلم وحط رجله على التراب الرمادي وقال: خطوة صغيرة للإنسان لكنها قفزة عملاقة للبشرية. أمريكا كسبت السباق الأهم وبعتت بعد كده 5 رحلات تانية ناجحة نزل فيها 12 رائد فضاء على القمر لحد سنة 1972. في الوقت اللي أمريكا وروسيا كانوا بيحتفلوا أو بيستريحوا كان في تنين بيصحوا في الشرق. الصين بدأت برنامجها الفضائي بهدوء تام، وفي سنة 2003 الصين فاجأت العالم وبعتت أول رائد فضاء ليها في المركبة شينشو 5، وبقت ثالث دولة في التاريخ تبعت إنسان للفضاء بقدراتها الذاتية. الصين ما اكتفتش بالفرجة، دول حطوا خطة منهجية، بنوا محطة فضاء خاصة بيهم اسمها تيان جونج.
وبقوا بيبعتوا رواد فضاء يعيشوا هناك شهور. والأقوى من كده برنامجهم لاستكشاف القمر تشانج إي. الصين هي الدولة الوحيدة اللي قدرت تنزل مركبة على الجانب المظلم من القمر، وجابت عينات من هناك لأول مرة من أيام برنامج أبولو السوفيتي والأمريكي. الصين دلوقتي بتجهز لبعثات مأهولة للقمر، والسباق رجع يشتغل تاني، بس المرة دي ب3 لاعبين كبار. رغم كل الإنجازات دي، في ناس لحد النهاردة وبعد أكتر من 50 سنة مقتنعين إن الإنسان عمره ما نزل على القمر. بيقولوا إن ناسا صورت الليلة دي كلها في استوديو في هوليوود، والمخرج ستانلي كوبريك هو اللي أخرجها. طب تعالوا ناخد أهم ادعاءات أصحاب نظرية المؤامرة ونرد عليها بالعقل والعلم والتجربة المادية. الادعاء الأول بيقول العالم كان بيرفرف إزاي ومفيش هواء على القمر؟ الرد ببساطة إن العالم أصلاً ما كانش قماشة عادية متعلقة في عصاية. ناسا كانت عارفة إن مفيش هوا، فعملوا حرف ال مقلوب عشان العالم يفضل مفرود. ولما أرمسترونج وألدرين كانوا بيغرسوا العمود في الأرض الناشفة كانوا بيلفوه بقوة. الحركة دي في بيئة ما فيهاش مقاومة هوا بتخلي القماشة تفضل تتهز وتتحرك لفترة أطول بكتير من الأرض بسبب قانون القصور الذاتي. أول ما سابوا العالم فضل ثابت على شكله المتكرمش وما اتحركش ملي واحد. الادعاء التاني، ليه مفيش نجوم في صور القمر؟ الصور اللي اتاخدت من على القمر السما فيها سودة تماما. الحكاية كلها في إعدادات الكاميرا. رواد الفضاء كانوا بيصوروا الصبح على القمر، والشمس كانت ضاربة بقوة جدا في السطح الأبيض العاكس والبدل البيضة بتاعتهم. عشان الكاميرا تقدر تلقط التفاصيل دي وما تتحرقش من الإضاءة لازم سرعة الغالق تكون سريعة جدا. في السرعة دي مستحيل الكاميرا تلقط ضوء النجوم الضعيف. جرب تصور السماء بالليل بكاميرا موبايلك وانت فاتح كشاف قوي في وشها، مش هتشوف نجمة واحدة. والادعاء الثالث، حزام فان ألين. حزام فالين الإشعاعي كان المفروض يشوي رواد الفضاء. الحقيقة انهم فعلا عدوا منها بس بسرعة رهيبة جدا. الرحلة دي عبر الحزام خدت ساعات قليلة، ومركبة أبولو كانت معزولة بطبقات من الألومنيوم القوي اللي صد جزء كبير من الإشعاع. كمية الإشعاع اللي تعرض لها رواد الفضاء كانت تقريبا قد اللي بتتعرض له لو عملت أشعة مقطعية. خطر أيوة، بس مش بيموت فورا زي ما بيقولوا. لو سيبنا الردود خلينا نشوف الأدلة الإيجابية والمنطقية اللي بتثبت الصعود للفضاء والهبوط على القمر. الدليل الأول، صخور القمر. رواد الفضاء بتوع أبولو جابوا معاهم 382 كيلو من صخور وتراب القمر. الصخور دي توزعت على مئات المعامل والجامعات في العالم كله. كل علماء الجيولوجيا أكدوا أن الصخور دي مستحيل تكون من الأرض. ليه؟ لأنها خالية تماما من أي آثار للمياه، وتكوينها النظائري أقدم من أي صخرة على الأرض. الدليل الثاني، عاكسات الليزر. رواد الفضاء سابوا على القمر حاجة اسمها عاكسات زاوية زي المرايات. لحد النهاردة أي مرصد فلكي في العالم بيضرب شعاع ليزر على نقطة معينة على القمر وبيستقبل الشعاع اللي بينعكس منها عشان يقيس المسافة بين الأرض والقمر بدقة مليمترية. مين اللي حط المرايات دي هناك لو ما كانش حد راح؟ الدليل الثالث والأهم، السوفييت نفسهم في وقت رحلة أبولو احنا كنا في عز الحرب الباردة. الاستخبارات السوفيتية والمراصد الروسية كانوا بيراقبوا كل همسة بتعملها أمريكا، كانوا بيتتبعوا إشارات اللاسلكي اللي طالعة من المركبة. لو كانت دي مسرحية السوفييت كانوا أول ناس هيفضحوا أمريكا، بس روسيا اعترفت وهنئت أمريكا لأنهم رصدوا الرحلة بنفسهم بأجهزتهم المستقلة. وكمان مؤخرا مركبة الاستطلاع القمرية التابعة لناسا صورت مواقع الهبوط القديمة وواضح فيها جدا قواعد المركبات الفضائية وحتى أثار خطوات رواد الفضاء اللي لسه موجودة لأن مفيش رياح تمسحها. صعود الإنسان للفضاء ما كانش كذبة، كان أعظم إنجاز بشري. في أقل من 70 سنة اتحولنا من بشر بيصحوا يبصوا للسماء وبيحلموا لكائنات بتعيش في محطة الفضاء الدولية وبتبعت روبوتات تمشي على المريخ ومسابر تخرج بره المجموعة الشمسية كلها. المشككين دايما موجودين، ونظرية المؤامرة بتدي إحساس زائف بالذكاء للي بيصدقها، بس العلم والتاريخ والأدلة المادية أقوى من أي شك. دلوقتي احنا على أعتاب عصر جديد، العودة للقمر من خلال برنامج أرتيميس والتجهيز للرحلة الأكبر، المريخ. المحطة الجاية هتكون أبعد بكتير من خيالنا. لو عجبك الفيديو ووصلت معايا لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان نسافر مع بعض في رحلات تانية كتير في عالم المعرفة. شاركنا في التعليقات ايه أكتر نظرية مؤامرة سمعتها عن الفضاء واستغربتها. شكرا ليكم
واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.